أن الحق سبحانه وتعالى برحمته بخلقه أراد أن يرفع الحياء عن العاصي لله حين يقبل على العمل. ربما كان عاصيا ويقول أنا أستعين بمن عصيته، أنا أقول بسم الله الرحمن الرحيم وأنا صنعت كذا مما يغضبه، يقول لك لا، أصل رحمن وأصل رحيم. فلا تمنعنك معصيتك له أن تستهل كل عمل باسمه. ليه؟ لأنه جاء بالحيثية وهو إيه؟ الرحمن الرحيم. ولولا رحمانيته ورحمته لما بقيت لنا نعمة. لو يؤاخذ الله الناس ما ترك على ظهرها، إذن فنحن نعيش مع معاصينا في مجالات جلالات الرحمن وجلالات الرحيم نعيش بها. ولذلك لما الحق سبحانه وتعالى يجي يعرض النعم بتاعته، انظروا إلى دقة الأداء في القرآن. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. الآية دي صدر الآية ده ورد في القرآن مرتين، بس عجوزها اختلف. مرة قال وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. وآية ثانية جت وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. الله، إذن صدر الآية واحد، إن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، بس العجز اختلف حسب السياق. لأن سياق الآية الأولى تجليات الرحمة، وسياق الآية الثانية جاء في تجليات جبروت العاصي، ياخذ نعمة ربنا ويستغلها في معصيته. ولذلك الثاني يقول ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. دي مناسب ظلوم كفار. إنما لما يقعد يعدد النعم الثاني يقول غفور رحيم. ليه؟ أم قال لك لأن النعمة تقتضي 3 عناصر. عنصر هو المنعم، وعنصر هو المنعم عليه، وعنصر هو النعمة. من حيث النعمة اللي هي العلاقة بقى دي كثيرة. ولذلك بعضنا قرأ يمكن فيما قرأ من علم النحو إن حرف شرط، مش كده ولا لا؟ ولكنها تستعمل في المشكوك فيه. لكن إذا تستعمل في في المحقق، شيء محقق تقول إذا، شيء يعني شكك فيه تقول إن، يعني إن حصل يبقى يحصل. طب اشمعنى ربنا آثر هنا أسلوب إن؟ قال لك إن تعدوا نعمة، ده شك في أن يقبل أحد على عد نعم الله. قال لك طيب وريني كده حد عمل كده سجل وقعد يعدد نعم ربنا. لأن الإقبال على الإحصاء العدي غلبة ظن أنك تحصي. أما الذي لا يوجد ظن أنك تقدر على إحصائه، أتقبل عليه لتحصيه؟ إذن أنت ساعة تقبل على إحصاء شيء يبقى عندك ظن أنه ممكن أن يحصى. لكن الشيء اللي ما يمكنش إن يجي الظن في إننا نعده ده لأنه كتير قوي ما نقدرش عليه، يبقى ما حدش فاكر. ولذلك ربنا قال إن، ما تجيش إذا هنا أبدا، لأن مش ممكن هيجي واحد يقعد يعمل سجل علشان نعم نعم ربنا. نقول له طيب أما من ناحية النعمة فهي كثيرة. طيب ومن ناحية المنعم قال لك استدامة النعمة من المنعم على المنعم عليه دليل على أنه غفور ورحيم. وإلا لو كان مش غفور ورحيم وكان ينفعل على العاصين كان منع عنهم النعم. إذا من ناحية المنعم عليه ظلوم كفار، ولكن من ناحية المنعم غفور رحيم، فغطت غفور رحيم ظلوم وكفار. كلام طيب.